عزيزي الماركتير، في الفيديو ده هنتعلم مع بعض سكيل من أهم السكيلز في الديجيتال ماركتينج، وهي صناعة المحتوى. وهنبدأ بإزاي تعمل كونتنت استراتيجي عشان تنسى بقى مشاكل أفكار البوستات وهنببلش إيه النهاردة وهكذا. ومن أهم التريكس في التعامل مع ال AI tools زي جيميناي وشات جي بي تي وغيرهم الانبوت أو اللي بيسموه البرومبت، اللي هي المدخلات اللي بتديها له عشان يديك احسن نتيجة. عشان كده جهزت لك برومبت احترافي تقدر ان انت تستخدمه عشان تطلع اي كونتنت من التولز اللي زي كده. ومن اهم التريكس اللي ممكن تضيفها في البرومبت ان انت تفخم على التول شوية، تقول له بما انك خبير استراتيجي في صناعة المحتوى التسويق الرقمي فانا محتاج كونتنت بلان. وطبعا لازم تديله معلومات كافية، يعني هنا مثلا هتحط اسم البراند بتاعك، وهنا هنضيف اسم المجال بتاعك زي مثلا المجال بتاع منتجات العناية بالبشرة، وهنا هتضيف التارجت اودينس او الجمهور المستهدف، زي مثلا التارجت بتاعي سيدات من سن كذا لكذا مهتمين بالجمال والروتين اليومي، عرايس بيجهزوا لفرحهم وهكذا. يفضل برضو ان انت تقوله ايه نوع المحتوى اللي انت عايزه، زي عايزه متقسم ازاي، informational interactive او engagement sales او direct sales، مقاطع ريلز او تيك توك. بعد كده ممكن تقوله المطلوب في الجدول ده ايه بالظبط، يكون فيه اليوم ونوع البوست، فكرة، العنوان، call to action، اللهجة بتاعتك تكون ازاي. كده ادينا له كل المعلومات اللازمة وندوس ستارت. هيبدأ في ثواني ان هو يطلع لك جدول اللي انت طلبته فيه كل تفاصيل البوستات، وهيبقى موجود في الاخر اوبشن ان انت تكسبورت الجدول ده لجوجل شيت. هيخلص وهيطلع لك نوتيفيكيشن زي كده، نقول اوبن شيت، هيفتح لك تابة فيها الجدول ده. نقدر ان احنا ننسق الجدول من هنا، ان احنا ندوس دبل تاب في الفاصل ما بين الكولوم والتاني. ولو في فكرة مثلا معينة عايز ان انت تستبدلها تقدر تاخدها كوبي زي كده، وتقول له مثلا الفكرة دي احنا عاوزين نستبدلها بفكرة تانية كرييتيف اكتر، فيبتدي يطلع لك افكار تانية تختار منها اللي انت عاوزه. وكده طلع لنا اهو اكتر من فكرة نقدر ان احنا نضيفها في الجدول بتاع الكونتنت بلان بتاعنا. وزي ما عملنا طبعا الكونتنت بلان نقدر نعمل سكريبت فيديو، نقدر نعمل كونتنت لفلاير، لأي حاجة محتاجين لها كونتنت بنفس الطريقة. والبرومبت ده بس عشان توصل الفكرة ازاي بنتعامل يعني مع التول، نقدر ان احنا نعدلها ونستخدمها بالطريقة اللي انتوا عايزينها. وهنسيب لكم طبعا البرومبت ده عشان تقدروا تاخدوه كوبي وتعدلوا فيه وتعرفوا ازاي يعني تتواصلوا مع ال AI tools زي كده.